السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ احوال ديالكم مزيانه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله في احسن ظروف. نتوما كتشاهدوا معايا الفيديو هذا ديال اليوم، فيديو جديد ونهار جديد البنات. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم البنات، اليوم راه شاركت معكم كسكسو بالسميده، راه نهار هذا الجمعة ان شاء الله هكا حضرت هكا معكم كسكسو، وان شاء الله غادي ديك كتابك ان شاء الله نحطو حتى الاثنين. انتم عارفين، يعني يلا كتصور ديك النهار، نهار كدير المونتاج، نهار انتم عارفين شي حاجة ما سهلة. ويلا كتب اليوم ان شاء الله البنات كنحطو معكم. اليوم غنشارك معكم كسكسو بالسميده، كيجي رائع البنات وغزال وصحي وخفيف هكا لا كليتوه ولا هكا تغديتو به، خفيف كيجي على المعدة، واللي عنده هكا المسرار راه مزيان له البنات، راه ما كيضر ما حتى شي حاجة، ما كينفخ، كولوه نتوما خفاف، يعني الا كليتو دغيا كتجوعوا والله العظيم. صافي البنات كما شفتوا معايا راه الخضرة غادي هكا نقية معكم. هنا البنات انا درتو هنا باللحم، يمكن لكم هكا ديروا باش ما بغيتو، ديروا هكا بالدجاج ولا باللحم اللي عندكم هكا متوفر، واللي عندكم هكا متناول للجميع. انا هنا درت باللحم البنات. هنا كنقطع هنا شلطت هكا البصله شرائح كما شفتوا معايا هنايا طوال صافي، وغادي ندير هكا البصله ومطيشه، وغادي نديرو يتشحر مزيان. نتمنى البنات ما تنساونيش من like و partage، وكنفكركم ديما في ال like، وكاين اللي كيتفرج في الفيديو ما كيديرش ال like فضلا وليس امرا، يعني ما كتخسروا والو، ديروا like وفعلوا الجرس، اللي باقي ما فعل الجرس بيوصلكم ان شاء الله كل هو جديد ان شاء الله. نعجبكم اكيد المحتوى وعجبتكم القناة، مرحبا بكم، ما تردوش وفعلوا الجرس وبارطاجيو باش ان شاء الله القناة ديالنا تكبر، اللي ما شافوهاش نوصل لهم ان شاء الله القناة ديالنا، والله يخطيكم البنات عليا. وشكرا لكم بزاف اخوتي، ونتمنى الفيديو ديال اليوم يكون خفيف وظريف عليكم ويعجبكم، يكون عن حسن الظن ديالكم. صافي البنات هنا راه قطعت انا هنايا المطيشه والبصله كما شفتوا معايا. هنا كندير هنا العطريه، راه شوية شوية من الحاجة البنات، راه كلشي كيعرف كيدير كسكسو ما شاء الله تبارك الله عليكم، كلشي حادق. انا عاد كنشاركو معكم داكشي هكا اللي كنديروه، كنديرو هكا افكار، وهاي كلشي حاجة بسيطة كنشاركو معكم داكشي متواضع ديالنا وداكشي بسيط البنات. نتمنى كتقبلوا علينا، الله يخطيكم عليا. هنا راه درت البنات انا الابزار وخرق مسكين جبير، وهنايا درت مليحة وبالزيت. هنا الزيت ضروري يكون مخلط البنات باش يجي الكسكسو كيجي رائع مع زيت المائدة وزيت العود نتوما. صافي غادي نرجع البنات فوق البوطه. صافي دابا رجعتها كتقلي ليا شوية، درت شوية ديال الماء باش تشحر ليا مزيان، وغادي ندير السان المرقه. هنا البنات انا راه عندي هنا الخضرة على حساب الافراد الاسرة ديالكم. انا درت هنايا عندي 2 كيلو هنا ديال الخضرة البنات، انا غادي نقيها معكم. هنا عندي اللفت وقيزو والقرعه الخضراء وبطاطا الحلوة غادي نديرها وحده انايا صافي، والكربه البنات والقرعه الحمراء. يعني الخضرة متنوعة وصحية البنات وطريه كما شفتوا معايا، الخضرة غزاله وطريه، يعني كسكسو كيجيب كما كنقولوا كاين اللي يدير 7 الخضاري، يعني كاين اللي كيدير الدنجال، ويعني 7 ديال الخضاري، حنا ما كنديروش داكشي، كل واحد على حسب يعني شنو كيبغي. صافي البنات انا غادي نقي هنا خيزو، تنقيها كاملة الخضرة وغادي نشللها مزيان. هنا ندير لها شي 3 الخسلات ونديرها كتسقطر فوق الشبكة، وصافي هكا طيب ليها شوية الحيمه، وهذا نبدا كنلوح خيزو ونلوح اللفت هما الاولين. عادي سا كندير هكا القرعة دغيا كطيب البنات، القرعة الحمراء مع الخضرة والبطاطا دغيا كطيب. انا كنقي معكم الخضرة دقه دقه البنات، هانتوما راه ما كنزربش هكا الفيديو. فيديو على طبيعته بلا زواق بلا حتى شي حاجة البنات، والله العظيم بلا زواق بلا والو، الفيديو عادي يعني بلا زواق بلا نفاق كما كنقولوا. سامحوا لي بزاف اخوتي. صافي انا غادي نكملها كلها بالتنقي الخضرة ديالي. صافي انا البنات راه كملت هنايا بالزنقه. صافي غادي نغسل هنايا الكرنب هو الاول وندير هنايا الكرعه. المهم غادي ندير هنا ثلاثة الغسلات مزيان، خاصها تغسل الخضرة البنات. صافي غنديرها تقطر كما شفتوا معايا. صافي البنات كما شفتوا معايا راه الخضرة كغسلتها مزيان وقطرتها، وكنت كما قلت لكم راه كتشحر. هنا البنات انا درت هنا بصيله، واحد مطيشه صغيرة، واحد النص ديال اللفت، وشوية ديال الابزار، شوية ديال الزيت. هذيك هي اللي غادي نفور عليها، غادي نديرها تشحر وغادي نمرقها باش البنات ما نكون كنفور هكا الكسكسو ديالي السميده، كسكسو عفوا بالسميده الغليظة كما شفتوا معايا. كتلقوا واحد الريحة مزيانه البنات هكا في التفوار. احسن كديروا ضروري قطعه الزيت وشوية ديال الابزار، شوية ديال السكينجبير، وفوروا عليها بلا ما ديروا كاع الماء مع راسو باش يطلع ديك التفويره زوينة هكا في الكسكسو ديالنا. صافي البنات دابا راه رديت انايا الطنجره ودرت لها هكا الماء. صافي على ما هكا غلات غادي نحلحل مزيان، نبسبسها مزيان هاد السميده ديالي، السميده الغليظة. راه قلت لكم البنات كتجي صحية ورائعة والله العظيم، ما كضركم ما والو، بحال ما كليتو والو كتغديتو بها، بحال ما كليتو والو البنات. خفيفة على المصران ولا المعدة، الناس اللي كانوا مرضى بالمصران والمعده الله يشافيهم يا ربي ولا يعافيهم. هذه زوينة البنات، احسن من الكسكسو والله العظيم، عا جربوها ما غاديش تندموا، اقتصادية ورخيصه ماشي زعما غالية. هنا البنات راه حلحلت مزيان انا بشوية ديال الزيت ودرت لها شوية ديال المليحه. صافي دابا غندير هنايا نديرها تصفر كما شفتوا معايا، وعاد غادي نحيدها ونبدا كنرش بالماء. نتوما عارفين كما الطريقة ديال الكسكسو. صافي هذا البنات ما خصكمش تفوتوا فيها الكلمة، يعني ديروا عليكم ميزانكم باش ما تليط ليهمش. صافي البنات دابا راه درت هكا الكسكسو ديالي السميده كتفور ليا. هنايا راه درت هنا اللفت والكروب وديك الربيع اللي كما وريتكمش، شوية المعدنوس شوية القزبر عربتو ودرتو. شفتوا معايا كنت نوريكم انا الكنوره ديال البكري وحده ديال السمن، حتى هي كتجي رائعة البنات في الكسكسو كنديرهم انايا، ولكن هذا اختياري كلكم ديروهم كلكم ما ديروهمش، يعني اختياري وصافي. انا كنديرهم كيجي واحد الكسكسو راه ما نعاود ليكمش، كيجي رائع البنات وغزال. هانتوما كنديرو فوق الخضرة. صافي غادي نسد، انا قلت لكم راه درت هنايا اللفت وخيزو والكروب. صافي غنسد عليهم حتى عاوتاني يطيبوا ليا عاد نلوح هكا القرعة وداكشي. صافي البنات هنا راه هذه التفويره الاولى هانتوما ديال الكسكسو، هانتوما راه كتحال البنات والله العظيم، حدكم هكا كترشوها بالماء وهي كتحال وكتزداد واخا يكون عندكم معاها شوية راه كتزداد هكا، عرشوها مزيان وهكا ما تحاولوش هكا تفوتوش هكا بها الماء بزاف باش ما تعجل لكمش في يديكم. انا كندير بشوية بشوية الماء البنات، هانتوما راه جاتني سخونة كنحرك هكا بالمعلقه، راه جاتني سخونة البنات هكا درت فيها يدي وجاتني سخونة. صافي البنات راه غادي نرجعها. انا راه لوحت هنا كما شفتوا معايا القرعة الخضراء والحمراء والبطاطا. صافي غادي نسد عليها. صافي البنات هذه راه التفويره الثانية، هانتوما شفتوا معايا كيزدادت ما شاء الله. راه التفويره الثانية هذه انا كندير لها ثلاثة تفويرات البنات يكونوا مزيانين، وصافي راه كطغي كطيب. صافي البنات هنايا راه من بعد ما طبت ليا. صافي كما شفتوا معايا هنا غادي ندير هنا واحد جوج معلقات ديال السمن هذا ديال الدار البنات، راه كجبتو لنا كالستي من الطاليان وديال الدار، راه رائع البنات كتصايبو غزال والله العظيم ما شاء الله. نتوما عارفين الطريقة ديال السمن كيجي رائع وغزال. صافي غنديرو هنا مع هاد الكسكسو هذا كيطلق واحد المذاق واحد البنه راه رائع البنات. صافي غادي نخليها كيذوب لي فوق الكسكسو، هانتوما غادي يذوب مزيان، وعاد كنخلطو مع السمن مع الكسكسو كيطلق داك المذاق رائع. ايوا صافي البنات، غادي نشوف كي الخضرة ديالي واش طابت ليا. صافي دغيا كطيب كما كدير القريعه وداك الشيء، صافي دغيا كطيب. اصلا دابا الخضرة كلها كطيب ما شاء الله. صافي البنات هانتوما راه جات المريقه رائعة، وخا تسالى بغيتكم تشتو معايا ديك المزيودات وديك الخضرة اللي طلقت بعضياتها راه جات معلكه. صافي البنات من بعد ما طاب ليا صافي هنا غادي ان شاء الله غادي نديروها كنحطوها كالغدا كما شفتوا معايا. هانتوما انا هنا درتها في الطبسيل، القصعه كان عندي كبيرة بزاف كنبغيت ندير فيها، درناها كاع في الطبسيل صافي تجمعنا. وراه البنات هاد الكسكسو هذا عرفتي كيجا والله العظيم جا خطير البنات، وجا معلك ديك المريقه وجا غزال والله العظيم. جربوه هكا نفس الطريقة وان شاء الله غادي ننجح معكم. وشكرا لكم بزاف اخوتي، واخا الجمعة مباركة بصحة ان شاء الله والسلامة. خرجت مع عطله البنات، راه قلت لكم صورتوا الجمعة وتحط هكا الاثنين ماشي مشكل. المهم كحطيت لكم الفيديو ولا اللي خطيكم عليا البنات، وشكرا لكم نتوما ان شاء الله بالصحة غداكم ان شاء الله بالصحة والسلامة. ايوا صافي البنات انا غادي نسقي نكمل هكا التسقيه وخليكم ان شاء الله تكملوا هكا الفيديو لا يخطيكم عليا وتخلوا ليا في راسكم البنات. وبسلامه عليكم ان شاء الله الفيديو هكا شي فيديو ان شاء الله جديد. وشكرا لكم بزاف اخوتي، لا يخطيكم عليا، بسلامه عليكم.